السلام عليكم. حنا غاديين الاخوان السوق ديال الاربعاء تا شعيب. ديال الغربيه. ولاد جرار. الاربعاء ولاد جرار، ونتقاسم معكم داك الاجواء. ما غاديش نفرشوا، غادي ندوروا، نتمنوا نلقاو شي حاجة زوينة ونتقاسموا معكم. هادشي كاع اللي خدينا غنتقاسموا معكم. تحياتي لكم. جوندي ديال عمو رشيد. ما كيديرش كبان ديال ديال حبشه. ما كيديرش كبان ديال صحاباتي ديال العراسات، ما كاينش. بسم الله. هذا حبس. شوف بالله كور رزقك وين يجي عندك مول ايركات ويجمع لك كلشي كور رزقك. المهم دابا من بعد ما فطرنا بغينا السوق يكون اليوم عامر الطريق باش غدا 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 راه عطله، فهمتي؟ غدا عندنا السوق كبير، كنا حاطين الطوموبيل غدا راه. دابا كنشوف فين stationner، وكان الطريق مبلوكيا والسوق عامر شويه، لهاد الدرجة ما كتصورش، الناس مقدين. المهم الاخوان، كما قلت لكم هذه هي الطريق ديال السوق كما راح تشوفوا. كما عملت حتى هاد البلايص كامل كتكون غادي هاد البلايص كامل ان شاء الله. راجل من الضرب على بوسكوره وجا. هادي ماشي هاد والزرابة ديال بوسكوره. كندورو واحد الدويره بجنب السوق. هادي على اليسار هادي. كتجيني اجواء عربيه. المهم دابا دخلنا السوق، كما كتشوفوا حنا كندورو، السوق عامر، كاينين بزاف ديال البياس كاينين. حاولت نصور لكم شي حاجة اللي قليله ونتقاسمها معكم ان شاء الله. هنايا ما كاينش شي حاجة اللي qualité، وكاين هذا بداية ديال السوق، السوق الداخل اللي فيه البياس وفيه خدينا شي حوايج، كلينا، تغدينا، الحمد لله دازت الامور كل شيء بخير وعلى خير. بالنسبة للاجهزه، شريت واحد ال récepteur ديال Orange، وشريت واحد DVR، شريت شي كليات، شريت شي المهم في هادشي كامل هو الانسان يبدل الجو ويحاول ياخذ الطاقة الايجابيه. انا كناخذها من هادشي صراحه، الطاقة الايجابية كناخذها من هادشي ديال السوق وهادشي الضروبيه، كيعجبني صراحة هادشي ديال البلاد وهادشي ديال الطبيعة، كيعجبني بواحد الدرجة كبيرة جدا. كما كتشوفوا كاينين بياسات، كاينين بزاف ديال الحوايج. d'origine هذوك ناخذهم. كاينين الله. اللي كاينين les remotes. الصراحة الانيغما اللي ما كايناش. يخدموا بجوج. لقيت واحد الجهاز 4K، يمكن ما صورتوش، واحد الجهاز Orange 4K ممتاز لقيتو وغنتقاسمو معكم ان شاء الله. PC. الحمد لله السوق فيه ما يدار، اللي خاصو شي حاجة ياخذها. حتى الافارقة تما مفرشين هنايا، حتى les Africains من جنوب الصحراء خوتنا حتى هما. كيحلف. مفرشين. كيحلف. مغاربة حتى السوريين كنظن. فلتر هذاك. كما كتشوفوا السوق عامر كما قلت لكم الدرجة ما كتصورش. هذا كنت شفتو كنسحابو فيه بلاصة la carte SIM، الساعة ما فيش بلاصة la carte SIM. المهم اخوان، تحياتي لكم كلكم. هاد شوفوا الجروندي هذا. جدا. قولها لي. تشوفوا كل حاجة. الجروندي هذا. انا كان كيصور فيا شعيب، انا قلت ليه ما كنشرح ليه كيفاش غيصورني. عيني من دور عيني. صورني قلت له وراه كتشوف دابا راه غادي. اللي كنشوف فيه عصبني، ولكن الله يسامح. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد بن الشيخ في قناة اكتروس السيمو. كما قلت لكم ملي مشيت للسوق ديال الاربعاء، خديت شي بياسات. المهم خدت التلفازه هذه باش ندير فيها ان شاء الله récepteur كما كتشوفوا. التلفازه من نوع بومان، لقيتها خدامه الحمد لله، واخا قديمه، خدتها ب 20 درهم، لقيتها en marche. وخدت ال télécommande ديال GE Golden Media Spark، حتى هي غتكون ان شاء الله خدامه. وخدينا اخوان، خدينا هاد ثلاثة ديال les clés كما كتشوفوا، هادو ديال الموديم، هادي وهادي ميديتيل. وخدينا هاد ال clé wifi ساجيم بأثمنة رخاص الحمد لله. بالاضافة خدينا ال DVR هذا كما كتشوفوا، ربعه ديال الكاميرات نقي باقي، هذا خدتو باقي تقريبا بحال باقي جديد، ها هو الماركة ممتازة جدا. والحمد لله تيسرات الامور. بقوا معنا حتى الاخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.